في صحن نقسم 4 حبات تاع البيض، نضيف عليهم معدنوس، نضيف البطاطا مقلية مقطعه مكعبات، شوية تاع جلبانه مغليه، نحرك كلشي مع بعض، نزيدو شوية تاع الملح. نحط هذا الخليط بجيه. في هذه الوصفة راح نستعمل longchamp دجاج من منتوجات بلاط اللذيذة والرائعه. نقطعه بهذا الشكل ونضيفه داخل الصحن تاعي مع الخليط الاول. نجيب moule à cake ندهنه بالزيت ونحط طبقه من الخليط، نزيد عليها شوية تاع fromage râpé، نزيد طبقه رقم 2 ونحطها في ال four طيب على 200 درجه مئوية حتى تشد روحها. في الاخير كانت هذه وصفتنا اللي هي كيكة بلاط. ترقبونا في وصفات اخرى، مع السلامة.